السلام عليكم متتبعي الأعزاء. اليوم سوف أقدم لكم هذه القلادة، تكون على شكل عقدة، تكون بهذا الشكل. سوف نحتاج إلى حبلين، الحبل الأول أسود اللون والثاني أحمر اللون. سمك الحبل هو 3 ملم، والحبل القصير يكون في الأعلى. الحبل الأسود هو بطول 130 سنتيمتر، والحبل الأحمر 190 سنتيمتر. سوف أبدأ بهذه الطريقة كما ترون. تابعوا الفيديو إلى النهاية لكي تروا كيف عملت هذه العقدة، وكذلك كيف عملت هذه الكرة التي تكون في الأعلى. إذا كنت لم تشترك فاشترك وفعل الجرس لكي يصلك كل جديد. وإذا أعجبكم المحتوى لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب. لقد اكتملت العقدة، والآن يمكن ترتيبها بهذه الطريقة لكي نحصل على شكل قلب تقريبا. سوف نستمر في عمل صف هذه الخيوط أو هذه الحبال بهذه الطريقة كما ترون لكي نحصل على هذا الشكل. يمكن استعمال شيء جاهز مثل هذا، المهم أن تمرق الحبال من وسطه، لكنني سوف أصنع واحدا بسلك بسمك 1 ملم. قمت بالاستعانة بقلم وعملته بهذه الطريقة.
والآن وقد أصبحت قلادتنا جاهزة، أتمنى أن تجربوها بهذه الطريقة. شكرا على المشاهدة، وإلى اللقاء.